ملف للقضية انفتح بالشرطة. أنا قلبي حاسسني إنه في شغلة ما نظيفة عم تصير. جهزوا حالكم. بالحلقة القادمة شنو السر وراء إصرار النقيب سما تكمل الطريق للنهاية؟ خليني فش له خلقه لخل، خليني استلم عملية 2020. 2020 الليلة 5 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.